اللي صراحة واحد الثمن مزيان. l'assurance ديالك كاين l'assurance كتقطع لك ب 36، كاين اللي 38. انت قلب على راسك، pièces de rechange ديالها disponibles. انا كنضمن لك الصح ديال بصح في هاد الدراجة النارية، ما تشريهاش من عندي. يوميات شاب مغربي good. السلام عليكم ورحمة الله متابعين قناة يوميات شاب مغربي افريكا بايك. اليوم جيناكم بواحد الفيديو على هاد السيم الماجيك الاخوان 125 légal، اللي غادي ندير لكم واحد الفيديو عليها غيجاوب على بزاف ديال التساؤلات ديال متابعين قناة يوميات شاب مغربي اللي عارفين عندنا المصداقية الحمد لله. وكنقول لكم المعلومة من اجل المعلومة الاخوان. اليوم غتعرفوا هاد السيم هادي اللي صراحة ما واخداش حقها في السوق الاخوان، لان هادي سيم 125 légal كتساق برخصه السياقه من صنف A، ممكن تدخل بها لطريق السيار، تمشي في الطريق الوطنية، faible consommation، pièces de rechange ديالها disponibles موجودة الاخوان. اليوم الفريق ديال يوميات شاب مغربي افريكا بايك قررنا باش نحيدوا لها ال carénage، غادي نعريوها الدراجة النارية وغنكشفوا لكم على بزاف ديال الحوايج اللي كاينه في هذه الدراجة النارية. ما غنحرقوش لكم المراحل الاخوان، ولكن تخليكم معنا في هذا الفيديو اللي غتشاهدوه من الاول ديالو حتى الاخر ديالو. هاد الدراجة النارية اللي البلد المصنع تايوان الاخوان، وما ادراك ما تايوان، la qualité كاينه والصح ديال بصح في هاد الدراجة النارية. ما غنطولش عليكم في هذا الفيديو، صبروا معايا، الفريق ديالي غيحيد la carénage ديالها كاملة وغنوريكم بزاف ديال المزايا وديال الخبايا اللي كاينه في هاد الدراجة النارية. وهذا الفيديو هو اول فيديو غتشاهدوه في المغرب على قناة يوميات شاب مغربي على الدراجة النارية وعلى الخدمة اللي غنديرو وغادي نوريكم. ما تشوفين. واحد اللقطة فيها شوية بزاف خشبة. الاخوان شفتوا معنا، والله الا تيقوا بيا ان الفريق ديال افريكا بايك باش كنا كنحيدوا في هذا ال carénage هذا مشقة الانفس، فيسات كتحيد فيهم صحه. حنا راه عندنا visseuse العلامة التجارية ديالها ديوالت l'original، خليني من داك الديوالت اللي كاينه دابا ال copie وداك الشيء وكتلقى صعوبه. قرب معايا خويا نوري للدراري اللي كيتيقوا في افريكا بايك، يوميات شاب مغربي، الخدمة اللي كاينه في هذه الدراجة النارية اللي بعض الخطرات حنا كنحكموا على الكتاب من الغلاف ديالو. ضرب معايا غير الفلتر ديال الريح كيفاش مخدوم وكيفاش مبريباري ليه الدوريته، كيفاش جات ودارت الكربيراتور على سبيل الذكر، لان جات من الفئة ديال ال BZ 20 كاربيراتور اللي كتساهم في ال consommation ديال الدراجة النارية بواحد الشكل كبير الاخوان. وعندنا هاد النظام ديال اعاده تدوير الغازات ديال المحرك باش تكون عندنا واحد la consommation. كنعرفوا ان الموتور ملي كتخرج داك الغازات يكون فيهم باقي بعض الرذاذ والاحتراق، كيعاود يرجع داك الهواء للمحرك. دابا الاخوان لاحظ معايا الكادر كيفاش كيجي، كيفاش مشكل الكادر راه غليظ. هنا عندنا شوف هنا فين البواطه ديال الفيزيبلات فين جات الاخوان، يعني داك الشيء راه منظم اللهم بارك، داك الشيء راه مخدوم، tuyau de l'essence داك الشيء castré، البوبينه كيفاش جات واخده واحد الحيز ديالو مزيان. لاحظ معايا البوبينه فين جات، السيديه ديال جوج فيشات شاده بلاصتها، ها هي شتا السيديه كي دايرة original، ما محطوطش فيها ال pièces العشوائية الاخوان. موتور راه مخدوم، ال réservoir لاحظ معايا الكادر الغلط ديالو، السمك ديال الجعبه باش مخدوم الكادر، وماشي اي حديد، حديد matière صحيح وفيه الصح ديال بصح الاخوان. دراجة نارية يعني ماشي زعما غير دارت باش ان الناس يحققوا واحد ال chiffre d'affaires فيها، لا، دراجة نارية تصوبات باش انها تخدم معاك اطول مده ممكنة وتخدم بها كما بغيتي. عندنا البومبا ديال ال frein ها هي فين جات مكاشيه، ما كاينش اللي غادي يقيسها حتى لا قدر الله وقعت شي حاجة، فالبومبا ديال الزيت ها هي فين جات. بزاف د الحوايج اللي غادي ندخلوا معكم اليوم الاخوان. نحيدوا هاد الشاكمه، هادي الشاكمه ديالها ها هي. ملي شفتوا معنا التفاصيل الاخوان، ال chargeur راها فين جات ديال ال batterie، ديما كاين الصدام ديال الهواء بها والتبريد ديالها كاين هنا. غادي نمشيو معكم ل stage الوحش، غادي نحلوا لكم ال engin باش نتاكدوا من هذا المحرك واش ذو كفاءة عاليه، السعة ديالو، matière باش مخدوم. هادشي كامل في هذا الفيديو الاخوان، ما تزابيش بحال هاد الفيديوهات راه ما تلقاوش شي قناة واحدة اخرى. نتحدى ان شي واحد يشد دراجة نارية جديدة ويفرتكها ويعريها باش يوري لك كاين شي نقطة ضعف صغيرة في هاد الدراجة النارية، نوريوها لكم، حنا ما عندناش مشكل. مرحبا، شيري معايا خي ابراهيم من ليها هاد ال boulon ديال الكوفيره من ليه راه كتجينا بسيلندر ديال 8 الاخوان. واخا صافي جر هذاك ال boulon عندك تما 8 T. بسم الله. فهاد la vidéo الاخوان غادي نبارطاجيو معاكم باش ال client راه من حقك اخويا شريتي شي moteur، normalement اي موتور اي دراجة نارية دخلت للسوق المغربية normalement هذه هي القاعدة اللي خصها تكون الاخوان، باش نكونوا واقعيين. اي دراجة نارية دخلت للسوق المغربية ما فيها باس ان المستهلك يعرف راسو شنو غادي يشري، وهذا الشيء راه ما كيديروش حتى الشركات ديال الطوموبيلات الا شي شركة اللي تيقى في راسها اللي تقدر توريك الهيكل، توريك المحرك، الكفاءة ديالو، العجلات باش خدامه، المصنع مع من كتخدم، ملي كتستورد قطع الغيار، من بزاف ديال الحوايج الاخوان. ففي هاد la vidéo الاخوان يوميات شاب مغربي انت كتستافد في كلتا الحالتين، واخا تكون ما شاريش الموتور انت كتعرف، كتاخذ فكرة، غتحط رزقك، غتعرف فين غتحطو، ومنها كتعلم la mécanique وكتعلم كيفاش انك démonter اي دراجة نارية، وكتستافد معنا دائما الحمد لله في الفيديوهات ديالنا اللي ما فيهمش التفاهة وما فيهمش الخزعبلات الاخوان، فيهم داك الشيء جدي. فلينا الشرف اننا حملنا هذا المشعل باش نقدروا نبارطاجيو مع المتابع ديال يوميات شاب مغربي. طرنوفيس بلا من تما حداك اخويا، بارطاجيو معاه المعلومة الكاملة والحقيقة الكاملة وما كاينش مشكل. ما غتلقاش شي واحد يقدر ي partager معاك هاد المعلومات بهذا الشكل هذا. غرفة الاحتراق 125 الاخوان، ال culasse 125. المعلميه الحريفيه اللي كيتابعوني يعرفوا باللي culasse 125. المعلومة الصحيحة الاخوان، joint ديال الحديد اللي ديما كنادي به، ها هي الشركة ديال السيم وما ادراك ما السيم، ديراه في ال culasse. joint ديال الحديد، حيد دوك الكيداج، ها هو joint ديال الحديد. شوف غير ال volant اللي كي guider لينا السيلندر مع ال groupe، شو قداش. واخا هذا culasse ديال 110. شو culasse ديال 125 كي مغرف، شتي؟ هذا راه احتراق وعطاك واحد الحجم كبير، شتي؟ هذا ديال 110، 125 culasse الاخوان، لان ال pneu كبير ما يخرجش من ال cylindre. ال pneu قداش؟ ها السيلندر الاخوان، وغادي نعبروه لكم الاخوان باش تعرفوه انه طويل. عطيني سيلندر ديال 7 ديال 110، هذا راه ديال 7 باش تعرف شو الفرق. شوف لي شي واحد ديال 110 باش المشاهد تشوف، حنا راه ما خسرنا والو، باش واخا يكون مكولي ما كاينش مشكل. ديال 7 وجيب لي حتى ديال 6 ونص، راه كاين الفوق. السلسلة ديال 90، ها هي ديال 90 الاخوان، la chaîne ديال 90، لاحظوا معنا، ها هي ديال 90. هذه groupe كبير، هذه راها تقدر تعدلها ولكن تخليها كما هي، راه صالحه وخدامه مزيانه الاخوان. السيلندر ديالها هو هذا، كتلاحظوا معنا سيلندر كبير، معروفة كتكون عندنا هاد المشطه من هنايا، كتكون هاد الريشات مكاصين، عاد كتكون الطبقة الثانية. غادي نحلوا هادو باش نعبروا معاهم العبار ديال الحريفيه. باش غنطيحوه للارض. فهاد la vidéo الاخوان اللي كما قلت لكم ما غتلقاش شي واحد يقدر يجبد لك شي دراجة نارية légale ويقدر انه يحلك الماكينة ويحلك carénage ويوريك هاد المسائل كاملين. ضرب معايا شحال ديال الفرق باش ما يجيش شي واحد يقول لي هذا لا راه ديال 6 ونص، ها ديال 6 ونص. شو ديال 6 ونص فين طاح؟ شتيه؟ ها ديال 7، باش تعرفوا ديال 7، ها هو طول من ديال 6 ونص. اذا غنجيبو ديال 7. شو السيلندر تبارك الله، يعني هذيك الطلعة والنزله ديال فيلبروكان ال course، ديك الهبطه اللي غيهبط حتى لتحت ويطلع، راه فيها خدمة الخوت. وبعض الخطرات كيكونوا شركات كي fixer لك السرعة من خلال السيديه، كت fixe السرعة. مثلا كتلقى موتور 125 légal وكيشد لك 110 ولا كيشد لك 105، ما كي dépasser هاش. علاش؟ فالشركه كتبغي تحافظ لك على المحرك ديالك اطول مده ممكنة. راه كتلقاه بزاف ديال الماطر، وهذه الانسان كاين الانسان اللي كي éviter ها، كيدير شي سيديه مطلوقه. شاهدتوا معنا الكابياتور، شاهدتوا معنا البيبا، شاهدتوا معنا الفلتر، شاهدتوا معنا ال fusible ات، المحرك كيفاش داير ديال السيما الاخوان، الصح ديال بصح، لا في البلاستيك لا في الكادر لا في ال réservoir اللي مليحة تبارك الله الاخوان، لا في les pneus شايونغ. ها هي شايونغ كدير pneu ات original، ما كنهضروش من فراغ. اجي معايا اخي مراد، ها هي السمية كاملة شايونغ، ما كيديروش pneu ات. نعطي واحد النصيحة خويا مراد، كاين بزاف ديال الشركات اللي كيربحوا في les charges، كيجيب دراجة نارية كيحاول يجيب pneu ات عيانين، كيحاول يدير carénage matière شوية ناقص، كيحاول ينقص باش كيبقى ليه واحد la marge، يقول لك باش نبيع بواحد الدراجة نارية اقل ثمن. الثمن ديال هاد السيم 14200 درهم و légal، ودخل بها لطريق السيار، سير فين ما عجبك، ما كاينش اللي يهضر معاك، الثمن فيها زوين اللي صراحة واحد الثمن مزيان. l'assurance ديالك هي l'assurance كتقطع لك ب 36، كاين 38، انت قلب على راسك، pièces de rechange ديالها disponibles. انا كنضمن لك الصح ديال بصح في هاد الدراجة النارية، ما تشريهاش من عندي، شريها في جميع ربوع المملكة المغربية، لقيتيها عند اي نقطة بيع تقداها بعينيك مغمضين، وترحم لي الوالدين على الدراجة النارية. الا عجبتكم هاد القضية اللي درت لكم الاخوان. ممكن انني ندير لكم في اي دراجة نارية كتدخل لهاد الزاويه، محل ديال يوميات شاب مغربي افريكا بايك. دعمونا الاخوان بالاشتراك في القناه، les likes، commentaire ات زويونين. ولا عجبتكم هذه الفكرة هذه خلوها في اسفل الفيديو. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.